إخوان وأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عودة ميمونة لأننا ما قدرناش أننا نغطيو هاد الأولمبيات ونديرو تحليل المقابلات ديال المنتخب الوطني المغربي، ولكن جات هاد الفيديو هذا جا في الوقت ديالو باش أننا نهنئو المنتخب الوطني الأولمبي على التتويج بالبرونزية وهذا الإنجاز التاريخي. حنا سعداء باش أننا نجنيو ثمار واحد العمل ديال سنوات من الاخفاق وسنوات من العمل والجد باش اننا نوصلوا لهذا المستوى اللي وصلنا له. بقدر ما اننا حزينين لان هذا الجيل الذهبي صراحه ساهل يلعب النهائي. شنو السبب؟ عده عوامل ومؤشرات كامله كانت كتقول بالاحصائيات بان هذا المنتخب هذا كان يستاهل يلعب النهائي، ولكن قدر الله ما شاء فعل. هانئا اللاعبين، هانئا طارق السكيتيوي، هانئا جامعة الملكية. سأقدم لها عتاب لأن السفينة ما كتقدمش لجوج ديال القبطان. السفينة ما عندهاش جوج ديال قائدين، السفينة عندها قائد واحد. صحيح أن الوالد الركراكي هو المشرف العام للمنتخب الوطني المغربي، ولكن الكرة التي يقدمها طارق السكيتيوي أفضل بكثير من الكرة التي يقدمها وليد الركراكي. نحن ماشي ناكري الجميل، ولكن اللي تيشوف بأن الشوط الثاني من المباراة ضد المنتخب الإسباني كان أسلوب ديال وليد الركراكي طاغي، عكس باقي الأولمبياد اللي كان الأسلوب ديال طارق السكيتيوي أسلوب هجومي ما كيرجعش للخلف. وشنا دابا راه حنا 15 هدف ولا 16 هدف كأحسن هجوم كاين في الأولمبياد. تهانينا، كنتمناو حنا اصلا المغاربه كنتعلموا من الاخطاء ديالنا وكنزيدوا نخطئوا. القرارات الخاطئه كنعطيهم بصالح كنخطئوا وكنعاودوا نخطئوا، لان التجارب اللي ما استفدناش فيها من قبل حنا مازال كنوقعوا فيها. وصلنا نهائي كاس افريقيا في 2004 وما ديناش بسبب اخطاء بسيطه. تقصينا في كؤوس افريقيه مع رونار ولا مع وليد الركراكي ولا مع حالي وزيتش، اخطاء كارثيه ومازال ما تعلمناش. كاين اللي غادي يقول لك بان ماشي وقت الهضره، لان بصح ماشي وقت الهضره، ولكن برونزيه مقارنه مع دول اخرى كيفرحوش بها الناس. علاش؟ لان اخفاق في الرياضه. كنهضروش على كره القدم، اولمبياد اللي مشاو فيها مجموعه من الرياضيين جايه برونزيه وذهبيه. علاش تحط على العاتق ديال هاد مثلا صفيه البقالي ولا اللاعبين المنتخب الوطني المغربي اللي هما اللي حققوا لك النجاح، بينما انت خسرتي فلوس بزاف في مختلف الرياضات وما جبتيش اللي هو لازم انه يكون ذهبيات. شوف الناس اللي خدامه، امريكا، الصين، اليابان، شوف شحال من ميداليه غير في التاريخ ديال الاولمبياد. انت عندك 8 ديال الاولمبياد ولا 8 ديال الميداليات عفوا. تسنى المنتخب الاولمبي مكون في اوروبا باش انه يحقق الميداليه ذهبيه، وتجي حتى باقا خطوه للفينال، وتخلي واحد اللي هو مشرف عام اللي عنده قرار استشاري فقط، دور استشاري فقط، انه ينزل فيسير ويدير هذه اخطاء ما خصناش نطيحوا فيها مره اخرى. بكل تهاني المنتخب الوطني المغربي بهذا الاولمبياد هي بمثابه واحد التحضير للمستقبل ديال المنتخب الوطني المغربي وتحضير المستقبل ديال المنتخبات بصفه عامه. هاد الشباب ديال اقل من 23 عام كنتمنوا بان هاد الاخطاء هادو ما يتعاودوش على مستوى الرياضه، لان تخسر فيها فلوس، لان ماشي قرارات خاطئه اللي خاصها تعاود ديالي انا فرديا ولا ديالك انت فرديا، هذه ديال الشعب ديال الدوله، خاصها ما تعاودش بحال هاد الاخطاء. ونتمنوا اننا نتعلموا منها. نتمنى نكون انني وصلت الفكره ديالي. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. تهانينا مجددا للمنتخب الوطني المغربي وصفيان البقالي.